مرحبا فيكم بأول فيديو إلي على قناتي بيوتيوب. بهي القناة رح شارك معكم تجارب سفر حول العالم، والبداية حتكون من مدينة هامبورغ بألمانيا. وطبعا للي جاي من برا هامبورغ، في بكل محطة ماكينة تذاكر، بنصح الواحد ياخذ التذكرة اليومية سعرها 7 يورو و80 سنت. طبعا فينك تدفع بالبطاقة وفينك تدفع بالكاش. بقلب هالمدينة وعلى ضفاف نهر الإلبة وبمنطقة المستودعات تحديداً رح نلاقي عالم كتير صغير يعتبر الأعظم من نوعه حول العالم. تعالوا بهالحلقة لنتعرف على أسراره وعلى كل تفاصيله وقصة نجاحه. المينياتور وندرلاند، هاي هو مدخله، سعر التذاكر. أول ما تفوتوا على المعرض في مكان لتحطوا فيه جواكيتكم بياخدوا ½ يورو. بعدين بتفوتوا على مكان فيه كتير سوفونيرات وهدايا، فيكم تختاروا إذا حابين تاخدوا أي تذكار منه. في مثل هيك غرف صغيرة مثلا، في هدول المغناطيسات تبع البراد، لأنه ما بيعرفني أنا هاوي هيك شغلات، عندي مجموعة كتير كبيرة. وهي عند المدخل في لوحة عليها أعلام الدول، ومن كل دولة كم زائر جاي، والعدد الإجمالي 25 مليون زائر من سنة الافتتاح. أول ما ندخل قصر مدينة هامبورغ بنلاقي مجسم لدار الأوبرا الإلفا هارموني. هاي الموسيقيين عم يعزفوا جواته. وهي محطة هامبورغ الرئيسية تبع القطارات. كنيسة القديس ميخائيل واحدة من أشهر الكنائس. هاي منطقة الهافن أو المينا بهامبورغ، كمان بصير فيها كتير احتفاليات بالصيف، وخصوصا عنا احتفالية عيد ميلاد المينا أو براس السنة، بركي شي يوم بعملكم فيديو عنه. بلشت فكرة هذا المعرض سنة 2000 لما فريدريك براون زار مدينة زوريخ السويسرية. بالصدفة وهو ماشي هنيك شاف محل ببيع مجسمات لقطارات صغيرة، عجبته الفكرة. لما رجع لهامبورغ خبر أخوه جيرت عن الفكرة وقال له أنا حابب أعمل معرض للقطارات المصغرة. طبعا أول شيء أخوه ما قبضه جد، بس بعد ما فكر فيها قال له والله الفكرة مجنونة، يعني ليش ما نعملها. وبلش الأخين يحاولوا يجمعوا تمويل للمشروع. طبعا ما حدا شجعهم بالبداية وما حدا كان قابضهم جد، وكله كان عم يقول لهم انه هي فكرة للأولاد الصغار وما حتنجح معكم. بس بلشوا شغل على المشروع بسنة 2000 وافتتحوه بسنة 2001. طبعا كانت كتير مساحة صغيرة وما فيها التفاصيل الكتيرة، بس رد الفعل تبع الزوار اللي اجوا بالبداية كان مو طبيعي، شجعهم يكملوا ويكبروا المشروع لحتى وصل للي انتو شايفينه اليوم. تفاصيل بكل قرنة، وطبعا سنة عن سنة عم يتوسع هذا المشروع، واليوم بلغت قيمته الإجمالية بحدود 40 مليون يورو. شايفين المحاكاة لحركة القطارات؟ تحسوه كتير واقعي. وتسجل بجينيس كأكبر معرض للسكك الحديدية، تقريبا 16 كيلومتر، ويعتبر من أهم المعالم السياحية بألمانيا، بزوره بالسنة 1,500,000 زائر. وهي ملعب مدينة هامبورغ، شوفوا فلاشات الكاميرا. هاي حديقة الحيوانات كمان موجودة بمدينة هامبورغ. وهلأ بدي اخدكن لقرنة كلفت 3.5 مليون يورو، ضلوا يشتغلوا عليها 3 سنين. اهلا فيكم بمطار هامبورغ. هذا المجسم تبعه، شايفين التفاصيل، شاغلين على كل تفاصيله، الشاحنات، الباصات، حركة الاقلاع والهبوط، عاملين له شاشة كمان مشان نشوف الطيارات المغادرة والطيارات القادمة.
الطيارات القطرية، هاي DHL، هاي اللوفتانزا عم تتحرك. يا إلهي. حتى كراج السيارات ما نسيانين تفاصيله يعني، السيارات الواقفة والناس. وهي لحظة الإقلاع. حتى مع صوت الطيارة. طبعا كل شوي في طيارات بتطلع وطيارات بتنزل. بكل زاوية في مثل هدول زرار التفاعل. شايفين البنت عم تكبس بتحرك شي جوا المجسمات. عاملين كتير كتير زرار، في كتير خيارات جوا المعرض. هاي مجسمات لمناطق ميونخ، قلاع ألمانيا. كل منطقة بتلاقي فيها هيك تفاصيل عاملين عن الحياة العامة اللي بتصير بأرض الواقع يعني. كل الشغلات الموجودة جوا المعرض شغل ايد، كله شغل يدوي. شوفوا شو القارب. وتقريبا موجود 260 ألف شخصية من هدول الناس الصغار الموجودين يعني. كل شي بيتحكموا فيه بتكنولوجيا كتير عالية. هلأ بورجيكم بعد شوي. وهالمكان بيديره تقريبا 300 شخص، بين حرفيين وتقنيين وموظفين. والموظفين بيراقبوا شاشات بيتحكموا فيها بكل شي. هاي مثلا بيكون في خلل بشي قطاع شافوه على الشاشة، اجا المصلح مشان يساويه. لا، والحجم كتير صغير بالنسبة للناس، للأشخاص العاديين يعني. هاي هون كمان يمكن واحدة من الصيانة هاي. من غرفة التحكم براقبوا كل شي. هاي الشاشات، هاي مثل ما مبين معنا مع الكاميرا. هاي بيكون في كاميرات مركبة على القطارات حتى الصغيرة يعني، فبس يبين معهم في خلل بمكان بيروحوا بيصلحوه. مكان الأجهزة والكابلات. هذا قسم الدول الإسكندنافية. من أحلى اللحظات هي التحول تبع الليل والنهار. هذا حتى ما نسيوه يعني، عاملين ليل ونهار يعني، بيقلب من نهار لليل ومن ليل لنهار. في حوالين 500,000 لمبة ليد يتحكموا بهاي الشغلات. حتى حركة السفن كمان كلها مبرمجة يعني، تقنيات كتير كتير رهيبة. وبس يطلع النهار بتطفي اللمبات الليلية بالبيوت وبالتفاصيل الصغيرة. هذا مكان صيانة السفن. هذا مثل هنقار بتفوت فيه السفينة وبتتم صيانتها. هاي السفن السياحية الضخمة كمان. حاسس حالي عم صور كأنه واقف فوق جبل أو بكاميرا درون. وصلنا لقسم أمريكا. هاي لاس فيغاس فوق. كمية المتعة بهي الزرار التفاعلية اللي عاملينها رهيبة. بتكبس زر بيطلع صاروخ، بتكبس زر تاني مدري شو بصير، بتكبس زر تالت كذا.
كل شيء له شغله يعني. شجرة الكريسماس كمان بالنص بجبال الروكي. موجود فيه تقريبا 9000 سيارة متحركة. شوفوا الأسطاد، بتحسوه أسطاد حقيقي. دائما في توسع يعني، كل سنة بيوسعوا، كل سنة بيضيفوا قسم. بدكم نهار كامل تقريبا لتخلصوا المعرض وتشوفوا كل زواياه. هذا القسم لسويسرا والنمسا. شوفوا أحلاها الغيمة. منيح عامل حسابي وجايب معي شمسية. Mami, können wir jetzt endlich zum Vulkan? Was ist? بقسم سويسرا عاملين مجسم لمعمل شوكولا لينت، عاملين زر تفاعلي بتكبسوا عليه بينزلكن قطعة شوكولا كمان للي حس بالجوع بعد الجولة، بتجي من السما يعني. قديش عندن شغف وحب للشي اللي عم يشتغلوه، بالهم طويل وكل قطعة متفننين فيها بكل معنى الكلمة. تضاريس الحيوانات. كل زاوية مستفيدين منها، يعني واصلين للسقف حتى. طبعا مكون من 3 طوابق المعرض، ومساحة 1500 متر مربع. هاي منطقة حفريات، أعمال بناء وتصليح طرقات. والآن نحن في إيطاليا. شوفوا أحلى المناظر. هي مرة تانية طلعت الليل وعم يطلع النهار شوي شوي. مدينة فينيسيا المشهورة أو البندقية. هاي ساحة الفاتيكان وتفاصيل المدينة كلها. وهي مسرح روما المشهور. هلا قسم إيطاليا من أكثر الأقسام اللي عجبتني أنا صراحة.
الإضاءة اللي فيه والمجسمات ولأكتر الأماكن المشهورة بإيطاليا كتير رائع. شو رأيكم انتو؟ اكتبولي بالتعليقات. حركة الموج كتير واقعية، كأنه في مي عن جد. هاي لموناكو، حتى عاملين سباق سيارات يعني. شايفين الشاشة؟ حتى الشاشة عليها حركة السيارات، على أساس مثل عم يصوروها بالشارع، عم يعرضوها بالشارع. واليخوت والإنارة. هاي مرة تانية هون ببين معكم حجم الناس قديش المجسمات صغيرة بالنسبة لهم. هلا بلشنا بقسم أمريكا اللاتينية، وهي شواطئ ريو دي جانيرو البرازيل. طبعا أكتر شي مشهور عندهم الكرنفالات اللي بتصير بالشوارع. هاي تلفريك كمان. الحارات هي بتشبه الشام، بتشبه بعض المناطق بدولنا العربية، كتير فيها روح حلوة. كابلات الكهرباء والإنارة بالحواري والبخ على الحيطان بتجنن. كانت قصة نجاح بلشت من حلم صغير وشغف صغير لحد ما وصلت اليوم لهذا الشي اللي شفتوه. وهالشي بيعلمنا انه الافكار قد ما كانت صغيرة، اذا كان فيها شغف واصرار ممكن تتحول لشي كتير كبير يجوله الزوار من كل الدنيا. أنا اخترت هذا المكان ليكون أول فيديو إلي على هي القناة بسبب قصته والحلم الصغير اللي تحول لشي كتير كبير. بالنهاية شكرا لكل مين تابعني. بدي أطلب منكم ما تنسوني بالتعليقات وتعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس وشاركوا هالفيديو مع أصحابكم، واستنوني فيديوهات جديدة كل أسبوعين. سلام يا أصحاب.